السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، متابعين قناة عالم الاحتراف للشروحات. شباب، وضعك لايك للفيديو واشتراكك بالقناة وإضافة تعليق من الأسفل، هذا يساعدني بعمل شروحات أكثر وأكثر. وأسف على انقطاع هاي الفترة، أنا عندي مدرسة وامتحانات، تعرفون فترة امتحانات. اليوم ويانا طريقة كلش حلوة، معرفة من زار حسابك. يعني آخر شي، آخر واحد زار حسابك تشوفه. وأحتاج الآن برنامج أسفل الشاشة، برنامج كلش حلو وسهل، راح أخليكم رابط البرنامج أسفل الفيديو. ندخل على البرنامج، راح نضغط هنا على كلمة هاي فيسبوك. استنى دقيقة على واحد من هنا تجي تسجل دخول إلى حسابك. راح أسجل دخول الحساب وأرجع وياكم. شباب، أسجل الدخول، ننقر هنا على متابعة. هسه نسوي انتظر هنا على ما يحمل. برنامج كلش حلو وسهل، يعني اذا انت فضول تريد تشوف يا زار حسابك اخر شي، يعني يعطيك الزارة حسابك اخر فترة، الفترة قريبة يوم ما زاروا حسابك. بس راح اخذ على ما يكمل التحميل وارجع لكم. شباب، هسه من سجلنا دخول لا حساب راح تظهر موقع الواجهة، ذول الاسماء اللي زاروا حسابك اخر شي راح تطلع الاسماء قدامك، بس باسم الهوية اللي مأكد عليها، يعني ما يطلع لك اسمه بالفيس، راح يطلع لك اسم الهوية المأكد عليها. مثل هذا صاحبي كان راح يطلع لك محمد على الحسين، هاي اصحابك الاخير شي زاروا حسابك. واتمنى تفاعلكم يعني اقوى، اذا شفت تفاعل اقوى انزل فيديوهات شرح اكثر واكثر.